مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو انعم على حسب طلب تاعكم جبت لكم جدول تقسيم الاكل الاسبوعي لشهريه 2 ملايين. اكيد كل وحده عندها شهرية 2 ملايين ما تعرفش كيفاش تتصرف فيها، ولا حبت تصرف غير 2 ملايين واش طيبي. حبيبتي راني جبت لك كامل الجدول اللي نستعمله انا كي نقسم، ان شاء الله راح يفيدكم. كاين حاجة واحدة اخرى تاني، هادي اصحاب الدخل المحدود. كما تفاهمنا، اللي عندها دخلها محدود، ما تجيش وحده عندها دراهم تقولي بلي هذه هي الماكله. كل انسان وظروفه. انا حبيت نعاون الناس تاع شهرية 2 ملايين نقطه. جدول الاكل يكون كل اسبوع، تسمى ماشي زعما نديرو شهر ولا نديرو 15 يوم. الانسان في الاسبوع des fois نطلع حاجه، نقول اليوم لا لا، اليوم ندير هادي وغدوه ندير هادي، l'essentiel على بالي واش راني حندير. وشوفوا الجدول تاع الاكل تاعك دائما يكون على حسب القضيان اللي شريتيه، ما ديريش الجدول تاعك حاجة كاينه برا. زعما انت اليوم قضيتي قضيانك، تروحي ديري على حسب قضيانك اللي ديري الجدول تاعك، ما ديريش على حساب حاجة ما عندكش في الدار، parce que ولا هكاك ما راح تقتصدي. هذا الجدول تاع شهرية 2 ملايين راح ربي يكون في عون كل انسان عنده الشهرية هذه. على بالنا بلي شهرية قليله، وربي ان شاء الله يفتح على كل انسان. وشوفوا والله والله كي تكون البركه، شتو هادو 2 ملايين خير من ما باليش 30 مليون تاع انسان واحد اخر. البركة هي الصح، والله غير العظيم البركة هي الصح. المهم كل وحده فينا تنظم روحها وتسطر روحها ودير، شوفوا، تنظيم الاكل تاعها، الجدول اللي تقضيه قبل ما تروح تقضي تكتب. شوفوا السيل والورقة هما اهم حاجه. نبداو على بركة الله. كما على بالكم انا الاسبوع تاعي بدا بالسبت، parce que الخضرة نقضيها بالسبت والقضيان شهري نقضيه بالشهر. شوفوا، نهار السبت الغداء كما يقولوا، كاين اللي يقولوا الفطور، الغداء ندير اللوبيا ونزيد لها شلاضه تاع الورق. الا عندها شلاضه تاع الورق دير، اللي عندها ثاني طرشيه تحط شوية وديرها مع حبه طوماطيش، على حساب انتي واش عندك. انا واش يكون عندي، des fois ما تكونش عندي شلاضه تاع الورق، ندير شلاضه هكا تاع طوماطيش تاع بطاطا كيما العشيه. وانا اللوبيا دائما تقعد لي، اللوبيا دائما تقعد لي العشيه، عمالنا نزيد شلاضه تاع بطاطا هكا وزروديه، وهذيك اللوبيا هكا نزيدو ناكلوها. ومور اللوبيا هذيك شربي زريعه البس، زريعه البسباس مليحه، تنحي بزاف les gaz ومليحه للكولون، مليحة بزاف. انا نشربها كيما على بالكم قلت لكم. ومن بعد عندي الحد، يوم الاحد درت لهم بيتزا. شوفوا، درت لهم بيتزا. البيتزا تقدروا ديروها هكاك وحدها، دراري يحبوها. والعشيه درت شوربة وقعدت لي شوية بيتزا حميتها ودرت لهم شوربة فداوش. شوربة فداوش على بالكم كاين اللي يقولها vermicelle، مليحة بزاف، دراري تاني يحبوها. ديرها هكا شوية تقدري، الا كانت عندك خضرة قطعيها الخضره، الا ما كانش عندك ديريها هكاك غير بصله وطوماطيش وحمسيها وتجي الله الله. ديرها شوية تاع الحشيش تجي الله الله مع شوية تاع البيتزا وتعشوا والحمد لله. عندي نهار اثنين مقارون، صباح ندير لهم مقارون parce que دراري تاعي déjà يحبوا المقارون بزاف بزاف، زائد شلاضه، شلاضه اللي تكون عندي، سواء بطاطا نغليها لهم ولا شلاضه هكا تاع الورق ولا حبه طرشين نشويها ونقطعها، ça dépend على حسب واش يكون عندك. شوفي، راهي شهرية قليله، واللي يجي تقول لي هذه الماكلة كيفاه ومنا ومنا وقليله الماكلة هذه، نقول لك كل شيء وكل واحد وكيفاش ياكل، وكل واحد على حسب مقدوره، وكل واحد شحال عنده. و surtout في نهاية الشهر كاع العباد شغل نهاية الشهر بالكم بلي تكون الحالة شوية مزيره، الانسان ياكل واش عنده، والمهم تكونوا قاضيين القضيان الشهري هو اللي يعاونكم بزاف. قلت لكم العشية ندير بطاطا، يا بطاطا شطيطحه نديرها انايا. اللي ما تحبش بطاطا شطيطحه دير لها جواز، دير زعما زروديه، تزيد لها حبه زروديه حبه courgette، mais بطاطا شطيطحه انا يحبوها لي وياكلوها وبزاف تعجبهم. نهار ثلاثة ندير طاجين الزيتون. شوفي، اللي عندها الدجاج راهي ديرو بالدجاج، واللي عندها جناحتين تروح تجيب جناحتين تسوى تاع ال dinde، ولا اللي حبيتو ندير لكم تقسيم الدجاج وكيفاش نشريه خلوا لي في les commentaires. شوفوا، الا ما عندكش ديري هكاك زيتونات، ديريهم مع شوية زروديه ويجي بنين الحمد لله. ان شاء الله يكون عندك، ديري هكا جناحتين ولا عندك cuisse ولا وديري، لازم ديري les vitamines. هذا الجدول surtout في اواخر الشهر كي قريب ما يخلص الشهر مليح بزاف. هذا الجدول راح يساعدك بزاف بزاف. هنايا العشية بركوكس. شوفوا، الا قعد لك طاجين الزيتون راح قعد لك، تكون عائلة صغيرة راح يقعد لها، sinon بركوكس. البركوكس ثاني يحبوه دراري، مليح. الا ديري له شوية حميصه الا عندك، ديري له شوية خضرة الا عندك، الا ما عندكش ديريه ثاني هكاك يجي بنين بزاف. الا قعد لك البركوكس صباح الاربعة راه كي فطري به ولادك، والا ما قعدلكش. و surtout اللي عندها ولادها يفطروا في la cantine ولا يقعد تما فطري به نتيا. sinon ديري جواز تاع الشيفلور ولا تاع بسباس. انا عندي علاه درت الشيفلور ولا بسباس؟ عندي الشيفلور راكم شفتوا باللي حضرته معاكم وغليته، وثاني عندي البسباس. دوك ندير واحد منهم. تاني العشية ندير الروز مع شلاضه. تما نهار الاربعاء العشية عندي روز ولا شلاضه. وجدي هكا روحك والله راح تلقاي روحك. الخميس ندير تليتلي، الا عندي شلاضه راح ندير معاه اي نوع من شلاضه كما قلت لكم. ولا الا قعد لي العشاء راه قعد لي، الا ما قعد ليش راني ندير عدس الاحمر. انا نحب العدس الاحمر ومليح l'anémie ومليح للدراري دوكا وقت المسيد، surtout دوكا في وقت المسيد. عندنا الجمعة ندير طعام باللبن، ولا قعد لي طعام ثقيل في الليل ما نحبش نديرو، ولا قعد لي طعام نديرو هكاك في ال congélateur نجبدو مكتاه نحب نديرو بالمرقه ولا ما قعدليش قلت لك خلاص normal. والعشيه ندير تريده خفيفة مليحة في الليل مليحة. شوفوا جبت لكم تاني القهوة العصر وقهوة الصباح، تقدري ديري croquis quantité يشد لك كاع سمانه، ديري خفاف تخبي في ال congélateur. تاني ال croquis تاني يشد لك. عندك تاني حلوة الطابع، هادو راح يعاونوك بزاف بزاف. انا كي نحب نعاون روحي خير من الكاطو تاع برا. وشوفوا لي تجي يقول لي هذا ماشي جدول وهذا جدول وين راهم les vitamines. انا ما قلتلكش مع شلاضه تقدري ديري لولادك بيضات الا كانوا عندك، تقدري ديري هذه شهرية 2 ملايين. جيت نعاون بزاف ناس حاصلين فيها ويحطوها كيما يقولوا واحد فوق واحد هكا، 100,000 فوق 100,000، يقعدوا يجبدوا يجبدوا ما عبالهمش كاع واش يديروا وما يكملوش الشهر. جيت نعاون بها بزاف هكا ناس ما شغل ما قدروش ما عرفوش كيفاش يتصرفوا، جيت نعاون بها. ما تجيش اي وحده تفتيلي، وعلى بالي اللي عنده دراهم يقدر ياكل غير العزة والمعزوزه. وشوفوا ماشي كل انسان عنده دراهم، انا نعرف ناس عندهم دراهم وياكلوا عادي هكا كيما وريت لكم، والله العظيم غير ياكلوا عادي دراهم الناس. شوفوا كاين ناس تصدق وتاكل على المقدور، ما تاكل غير الواو والشيك. شوفوا هذوك دراهم تتخير انها تصدقهم وما تروحش تبدلهم غير في الماكله، parce que الماكلة اللي فات كي يكون عندك les vitamines في الجسم تاعك وراكي تاكلي هذه هي. تاني حاجة واحدة اخرى، باذن الله تقسيم شهرية تاع 2 ملايين راح نديرها لكم باذن الله، باذن الله السمانه هذه راح نديرها لكم. على بالكم كي يطلبوا مني شغل كيكونوا بزاف على هذاك الموضوع طلبات نفوت في هذاك الطلب، بصح بزاف ثاني قالوا لي على الشهرية تاع 2 ملايين. باذن الله شوفوا باذن الله راح نديرها لكم الاسبوع هذا ما نفوتوش ان شاء الله يا ربي يكتب. واش قلت لكم هذا هو الجدول، راح ندير لكم عليه الاخر نصوره لكم باش تكتبوا اللي حبت تعتمدوا، واللي حبت كاش فكرة ولا اي حاجة تخلي لي في les commentaires. شوفي اختي، الحمد لله l'essentiel عندك شهريه، هذه هي هذا هو الصح، l'essentiel عندك شهرية الحمد لله. شوفي حمدي ربي صباح وعشية وما تخزري شوفي حتى انسان هذا فلان عنده ولا فلتان عنده ولا ما تخزريش، حمدي ربي، parce que تقدر يكون هذاك الانسان عنده 50 مليون في الشهر بصح ما عندوش البركة اللي عندك انتيا. ديري هذه مليح في بالك، وكل انسان عنده دراهم عنده مشاكل على قدهم. وهنا لحقنا نهاية الفيديو، الى اللقاء.